سياحة وبيضه ب1000 دينار، هاي باوعها كسبه تنوكل. اليوم اني بفلكة سوق الحي وراح اتريق سياح وبيض يم اطيب نفسية بالعالم. احلى صباح يا ام كرم. هلا بك خاله حبيبي. هاي اليوم شو محضرة، شو مسويه؟ والله نسوي ريوق للفقرة. هذا السياح بلا ما تحطين دهن؟ لا، بدون دهن. شو عجب ما تلزق؟ لا، ما تلزق. قد يراد لها وقت هاي؟ ايش 5 دقائق، 10. انا اكسبها، افتح من 6:30 لحد 9، مرات ل10، ما عنده وكله ببلاش. لزقت هاي؟ لا، ما لزقت. والله هسه شوية شوية تطلع، هاي باوعها. ايه، عاشت تصير ايدك. مكسبه تنوكل. هسه انت تاكل اليوم عندنا ريوقك علينا. والنعم والله، في خير وبركة ام كرم. العصرية ابيع قيمر وجبن، هذا القيمر. هذا شنو، قيمر عرب؟ هذا قيمر التاجه هذا. انا سامع يقولون قيمر السده، طيب هسه هو هم قيمر السده، نفس الشيء، تاج الشيء. والسده. هذا بأنواعه. الدبس، دبس عندهم كرار تمر. تمر اصله هذا، تاخذ تقول احمد الله والدي. هذا بثيس مال تمر، شوف شلونه، هذا مال قبل، مال العماره. دهن الحر. هذا كيلو ب20، دهن دهن. دهن حر اصلي. أصلي. من ام كرار. ليش ما تسوين شاي حركات هنا؟ هذا جاري قاعد يسوي شاي، عيب. ترى هذا كلش طيب هالسياح. بالعافيه. انا احب السياح إيه. عليه دبس وقيمر عرب. اي، اصيل هذا. خاله، شلون هاي مالتك مالي؟ اكل منه مكرر وانت ما تحتاج. سياح وبيض وقيمر. شوفه، سياحة ب500. عنواني مدينة الصدر، سوق الحي، قطاع 18. قرب لحوم الحمداني.